يا قميصي، يا امسكها امسكها، روح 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 روح. ليش هذا؟ ايش عم تساووا؟ ما نسوي. نجيب لكم اكلات تاكلوا؟ يلا هلا بجيب لكم شوكولاتات كذا، روح جيبوا وجهي. يلا. Let's go. وين وين شوكولا؟ ما بعرف. تمام قول يا رب. استغفر الله العظيم. خرط خرط. يلا. صورها الي. تكرم ابشر. يلا كفو. صوت دون صوت يا حبيبي. سكر الباب. يلا let's go. ما في بصل؟ ما بصير بصل مشان ننسى. بيضة بيضة، حط بيضة خليها. بيضة. عيوني دمعت. صار يبكي. ايوه هذا بدنا نكاشات، انا كثير في عندنا نكاشات. تريد؟ مشان ايش نكاشات؟ مشان بس ما بتخب البيضة ها حبيبي. ما بتخب البيضة. البيضة ما في داعي. من هيك بيضة شوكولاتة. لا أول شي حطها عملها شوكولا أحسن. لا لا مو كثير. دللهم بدي دللهم دلال. حط الشوكولاتة على الكف خلينا نشوف. بسم الله. قلبي قلبي عم يوقف. إلا الله يعينه اللي ياكله. تتوقع مين بياكله خالو؟ ما بعرف شو هو حظه. عم بين ها دي ما رح بين. يبين بصل، ما رح ايش عرفها هي بصل. Okay هلا البيضة. روحت الشوكولاتة، يلا حط هديك هديك. الفيديو مدته 10 دقائق. لك بيطلع طعمه طيبة عادي. كرمنتينا أحسن من التفاح. هلا اشرب، هلا بدها تعض القشرة بدها ياكلون شو اسمه. يلا يلا. هلا بدي كيفوا على الاكلات. هالشوكولاتات لمين؟ لألي لألي لألي. شوف شيف شيف. بس ثلاثة بياكلوا شوكولاتة. انت اختار ثلاثة، لازم انت تختارهم. ايمان. ايمان. تعي. صبوحة. صبوحة. محمود. محمود. أنا؟ انت ما بيطلع لك. ما بيطلع لك. ما ضل معي. أنا الأكبر، أنا أكبر وحدة. تا انت كبيرة بتاخذي كبيرة، وانت واحدة وسط، وانت لا خليهن يختاروا، ما بصير. تمام شوكولاتة، كل واحد بيختار على كيفه. ايه شوكولاتة. هي تفاحة يا أبي. دي كبيرة. ايه تفاحات هدول شوكولاتات جواته كله جواتات فستق وشوكولاتات. طب خليهن يختاروا، هو محمود يختار، هي تختار. أنا هاي. عندي هاي. تمام. شو؟ بدك شوكولاتة؟ خذ اعطيها حرام. ما بدك اعطيها للسمسم؟ ها؟ هي لا لا ايمان هي. هي لإيماني. اعطينا شوي شوي لا تاكلوا بسرعة. اعطيها هي. بدك هاي؟ خذ هاي. تعي صبوحة خذي خذي الشوكولاتة. صبوحة هاي. يلا. يلا. هاي اطيب شيء، هاي هاي اطيب شيء الك. هاي كندر. ايوه هذا كندر، كلها كندر. شوكولاتة. شايفة؟ ايوه انت حطي الصحن تحت ايدك، امسكي عشان ما ينقط. ايوه يلا هلا شو رايكم بالشوكولاتات؟ طيبات؟ خذي لك عضة طيب، ما بتحسني حرام. عضي عضي بكل ايدك، عضي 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 عضي. عضي عضي عضي. عضي. لا هي بدها تاكله، بلكي ما رح تاكله، عيفيها. جوز جوز. هي بلكي ما رح تاكله، عيفها خلص. هي بلكي ما بدها تاكله. لك هلا بتاكلها هيك. لك ما بدها هي. عضي هيك عضي. ليك كلوتك كلوتك. يا شوكولاتة. يا قميصي. يا امسكها امسكها، روح معها روح معها روح معها روح معها. ليش هالفرد؟ يا حرام هذيك طلع لها بيضة. محمود انت شو عم تاكل؟ هذا ايمان احلى تفاحة ايمان، ما هيك ايمان. ابو هذا المندوق عم قشرة. هذا حس. خلص انت كلي كلي. خلص كلي تمام. ايمان عضي عضة ميكنة. عضي لك. هلا هلا. محمود قشرة يا رب. طيب يا محمود؟ هلا. صاحي محمود. ها؟ ما على طعم ايش؟ عضيها عضة. ورجيني محمود، محمود دور محمود. محمود عضة مش ريحان. محمود خذ لك عضة كبيرة هيك، كبيرة كبيرة، عض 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 عض، ايوه. يعني ما بعرف ايش الطعم، ايش الطعم يعني. نظامي انا عجب. اكل رائع. نظامي انا عجب ولا عادي؟ ايش هاي؟ يا كبيرة يا هاي الشعور بده يطلع. انا عم اجر عم اجر، طلع طالع من دمه عم اجر. انا مبسوط انا. ما انا انبسط. ازعر لحظة. ايه ما انا انبسط غيره. طيبة؟ اه طيبة؟ محمود؟ كبيرة كثير. اكثر شيء بكيت صبوحة. وين صبوحة صارت تبكي؟ لا بكيت لانه كانت جديدة جديدة. ليش بكيتي؟ ليش بكيتي؟ ما بيعرفوا ليش حمودة. لا لا ليش بكيتي؟ ها؟ ما طيب. طب ليش صرت تبكي؟ صبوحة هذيك اكلت ببصل. هذيك اكلت بصل ايمان. محمود اكل كمانتينا مع عشرة. محمود اكل يوسف كيف. محمود كيف هلا. اكل مع عشرة. شو رايك بالاكلات؟ ما طيب. ما طيبات؟ ايش طلع لك فيها انت؟ بصل. بصل وانت؟ بيض. بيض؟ كان طيب البيض؟ ها؟ صحتين وهنا. يا عيني. خالو والله برد لك اياها. روح نوت شو لك. اذا عجبكم المقلب يا شباب اكتبوا لنا بالتعليقات وشو رايكم كان بالفيديو. وبدي اعمل مقلب جديد، انتظروني. انتظروها لايمان راح تاكل مقلب جديد، مو راح لا بدي اعمل. لا راح تاكلي مقلب. سمعت غلط بدي اعمل. لا راح تاكلي انت وصبوحه، مو هيك صبوحه؟ بدي اعمل بدي اعمل. حطوا like للفيديو، وصلونا اياه لكم like؟ واشتركوا بالقناة للألف. 10000. 10. 10000 like بدنا. يلا يا شباب تحياتي لكم. السلام عليكم.